خلال الشاشة. قال لي اريد اسمع هاي المقطوعة، هي ما بقت مقطوعة ان شاء الله كملت. اي. كنت اسولف ويا ابوي الله يرحمه. وكان ابوي انسان راقي. وكان فد واحد مثالي. قلت له ابويا البيت ناصي. قال لي انت شوفه ناصي لان راسك بيه عالي. الله، من البداية ابو علي. كنت اسولف ويا ابوي الله يرحمه. وكان ابوي انسان راقي. وكان فد واحد مثالي. قلت له ابويا البيت ناصي. قال لي انت شوفه ناصي لان راسك بيه عالي. لان راسك بيه عالي. الله. قلت له ابويا البيت ضيق. قال لي لو صدق ضيق ما وسع لهمومنا بعوز الليالي. الله الله. قلت له ابويا ايش كثر يسوى؟ ايه. قال يسوى هواي ابويا، نادر وسعره خيالي. قلت له شنو السبب ابويا؟ قال ابويا الجار غالي. الله الله. قلت له ابويا ايش كثر يسوى؟ قال يسوى هواي ابويا، نادر وسعره خيالي. قلت له شنو السبب ابويا؟ قال ابويا الجار غالي. الله. قلت له ابويا اريد اصبح اول واكبر بعين العشيرة. قال لو فاتوا عمامك صير تالي. الله الله الله. قلت له ابويا اريد اصبح اول واكبر بعين العشيرة. قال لو فاتوا عمامك صير تالي. قلت له وابن ادم يا ابويا؟ قال ينزل كل شي ماكو، يصعد وهم كل شي ماكو. الله. اثنينهن كفيده خالي. الله. قلت له سولف لي حالاته. قلت له سولف لي حالاته. وقام يحكي لي قصيدة بلون ثاني. وبوزن ثاني حكالي. حالات ابن ادم من يموت ما يحزن له سابع جار. سابع ديرة تتاثر. الله. ومو بيرغ عليه ينشال. جنح ولايته المكسور فوق جنازته يفتر. الله. حالات ابن ادم من يموت ما يحزن له سابع جار. سابع ديرة تتاثر. ومو بيرغ عليه ينشال. جنح ولايته المكسور فوق جنازته يفتر. وحالات الناس بالتشييع لو صاحوا بر الذمة. الله. محال يا حلو المعشر. الله. حالات الناس بالتشييع لو صاحوا بر الذمة محال يا حلو المعشر. ويردون الجنازة تبات، بس المشكلة بالموت ماكو جنازة تتأخر. الله. يردون الجنازة تبات، بس المشكلة بالموت ماكو جنازة تتأخر. ترى الأبيض قلب لو مات هم أبيض نعش نشال. الله. ماكو شتاف تتعذر. اي والله. المات وعمره هيبة سيف، جنازة السيوف تروح ما يمشي وراه خنجر. الله الله الله. المات وعمره هيبة سيف، جنازة السيوف تروح ما يمشي وراه خنجر. الله. وترى موت الجبل لو طاح ينشال على ظهر القاع، ظهر الناس ما يقدر. اي والله. وحتى الرادوا يذمون بملوحة هذاك الزاد جدم لسانهم يعثر. عرفت العمر مثل الليل، من عمر الظلام يطول عمر المشتعل يقصر. الله الله. عرفت العمر مثل الليل، من عمر الظلام يطول عمر المشتعل يقصر. وعرفت المقبرة شتريد، من تصغر بعين المات بعيون العدل تكبر. الله. بعيون العدل تكبر. الله. الله يخليك. الله يا الله يسلمك. متألق حبيبي، متجدد حبيبي، دائم الابداع. الله يخليك ويسلمك.